It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Hello, hello, my name is بجبوج. Salut les amis. واش les amigos دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيفاش كاملين؟ بخير عليكم؟ انا vlog جديد، اخر vlog في مراكش ديال 2021. Voilà. واش في راسك اخر vlog في مراكش ديال 2021؟ اه c'est vrai. هو هذا. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو لفاس. صافي، مراكش نتلاقاو العام الجاي. خلا عمي. غنمشيو اليوم لفاس ان شاء الله، انا ما يتقضى تما وغادي نمشيو ندوزو راس العام ولا راس anniversaire العام. de mariage غنمشيو المهم. ندوزو في افران ان شاء الله. المهم غادي نمشيو هكا entre حبات. Ça va être sympa. Ouais, sympathico. بحال نقول لكم صراحة في افران parce qu'on a Ouais. vraiment envie de profiter ونرتاحو. المهم هاد الصباح دايرين مع امي وخالتي ولينوش لا كيليمينوش. ولينوش كيليمينوش، غادي نفطرو ensemble واحد القنت زويون. في ازالاي pour الناس ديال مراكش. واو، جينا وكيليز ما كاينش فين تستاسيوني، ومراكش تبارك الله عامرة. دابا اصلا في ديما معروفة. مع راس العام المغرب كامل كلشي فين كيدوز، فين كيدوز راس العام؟ مراكش. لا، les vacances en général الناس كتسافر لمراكش la majorité du temps. ايوا الصراحة الحمد لله، الحمد لله على مدينتنا. Mais فين غاديين؟ ايوا مدينة زوينة، حنا كنفلوغيو، حنا كنفلوغيو نسينا راسنا. المهم نتلاقاو في ازراي ولا تبغوا. When it goes down, I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter. Keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's here. Les amis, alors كيما شفتيو فطرنا، جينا دابا للمدينة، جينا مع les parents لدار الباشا. Ça fait longtemps ما جيت et j'adore venir ici. Donc انتم في هاد ال vlog عندكم des adresses واعرين الا كنتو غادي تجيو لمراكش، ولا si vous êtes de مراكش كتقلبوا على des adresses sympas. Bien sûr دار الباشا كلشي كيعرفها، وازالاي pour les petits déjeuners, franchement c'est top. عندهم un brunch très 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 sympa. C'est pas la première fois اللي غنمشيو لعندهم. صافي دابا حنا في مدينة، كي دي مدينة des problèmes de stationnement always. واخا on a une petite voiture en principe كنخشيوها فين ما، ولكن بان ليا قالوا المهدي غير هزوها لك واخا خشاها تما. واش نمشي مهدي؟ نمشي نمشي. When the love comes around and then I remember all things must pass, but I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy. I'm not gonna wake up. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa, I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there when it feels like I'm lying every time someone asks how it goes, and I save the details that actually mean something. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. باشا الا ورينا ما كيفاش كتقاد الكافي كتهز ديالك. شوية ديال la crème chantilly. بدا اش من كافي نتايا خديتي؟ واحد الغيو شي حاجة فيها الشوكولاطه. OK، هو aromatisé chocolat، هي كراميل، انا caramel noisette. Yummy yummy. ماما تا هي بحالي. شوف كيفاش شوف كيفاش كيعطي. شوفوا تا انا شي حاجة زوين. زيدو شوية د la crème avec un peu de yummy yummy. انا عندي دم كده. Then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass, but I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake Les amis, up. خرجنا من دار الباشا. اختي c'était comment? Super super. Alors دابا يقدر تكون احسن شمس العشية، لاخاطش مهدي حط الطوموبيل في هاد البلاصة interdit. Donc il se peut اننا نمشيو دابا وما نلقاوش الطوموبيله محطوطة في بلاصتنا. Il se peut يكونوا داو لينا الطوموبيله ال fourrière. Mais au calme, au pire غنشدو طاكسي، au pire ما غنشدوش الطريق اليوم الفاس tranquille. Sinon à part ça صراحة c'était très sympa دار الباشا. تقدينا. On a pris du café, on a pris واحد، en fait عندهم واحد le petit shop، واحد le petit magasin فين كتقدروا تشريو des tasses، du café، des théières، des cafetières. المهم داكشي زوين عندهم. Et كل مرة قلت غنبقى نمشي، غنبقى ناخذ شي حويجه pour compléter le service كامل. دابا بدينا ب deux mugs و du café. Exactement، بغيت la sucrière، بغيت المقراج، بغيت le petit truc ديال la crème. كل مرة غنجيو ناخذ شي حويجه. اييه، ما عمرنا ما جينا ليه. عرفتي كان غيعجبكم نتوما كون غير جيتو ليه. ماشي مشكل، on peut pas tout faire. Jardin de Lotus فيه vraiment جلسه واعره. في 5 jours ما تقدروش ديروا كلشي. واختي كي جاتك مراكش؟ انا عاد نجي ليها وراني قبيلة قالت لي لينا، قالت لي يلا والله الا غنتوحشكم عاوتاني، ولفناكم. حتى بابا قال لي مسكين la même chose، قال لي الله ولفناكم. والله الا je vous jure الا حسيت براسي حتى انا en vacances معاهم هنايا وكنخرجوا بزاف et tout. لا كنحس بلي حتى انا je suis en vacances. هادشي باش زوينة العيشة في مراكش، c'est que il suffit تخرج شويه، تبدل شوية من la routine، كتحس براسك بحال راك مسافر. ما داوش لينا الطوموبيل، الحمد لله بقينا كاينه. يلا دابا direction l'hôtel باش نديو لينا، نمشيو نقضيو quelques petits trucs ومن بعد on se retrouve في الدار ان شاء الله باش نهزو les bagages ونسافروا. صراحة انا ما كرهتش، ما كرهتش، انا ما سخيتش بيكم. هاد العطلة في مراكش c'est sympathique. Oui. يلا ندخلو. Because I'm happy, I'm not gonna wait. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. Hello، جينا عند لينا la chambre. مرحبا بينا عندك لينا. جينا حنا لقاو عندها تبارك الله كاين سيدي الماكلة كاين. ولينا اجي عرضي علينا. المكارون. لينا ضربات درهم. برينا المكارون. خذوا ما بغيتوش. دي تركيا. لا هادوك c'est des pâtes de fruits. ديما كيبدلوهم ليا، عمري خديتهم، عمري خديتهم. ها هو باب، donc الا حلينا الباب خصنا نلقاو شي حاجة. كنحلو وكنلقاو باب في باب. Allez on y va، نتلاقاو في الدار. جيت معاهم للدار، خرجت لي غوي friends. J'ai fait ses besoins. Alors comme vous l'avez vu, درنا la surprise نويلة ومهدي وجينا عندهم لمراكش. Bon، مهدي il était au courant mais il était pas au courant de toute la surprise. Et franchement دوزنا واحد les 5 jours vraiment زوينين. Mais bon، ما سخيناش la vérité. Moi ça me fait beaucoup de la peine يوم فقت. Je me suis rappelé que demain je pars. Et ça m'a fait beaucoup de peine de bon matin. Mais bon, c'est la vie. Tout a une fin. Et دابا جيت معاهم في سيدي رايس. نزيد نبقى معاهم un tout petit peu. Parce que sûrement ils vont partir إن شاء الله, ils vont partir en Fès ce soir. Et voilà. Ah ouais, Sidi Roche, il fait son petit tour. Voilà, il a ses repères. Non, bah la poubelle. Donc c'est la poubelle. شوفوا خالد طلع قدام الدار وكيتسناني. سي غيس. Les amis, on a récupéré Royce. شوفوا كي جالس، شوفوا الخالد، شوفوا. J'ai récupéré le baby. لينا حتى هي درنا مع الوداع، حطينا مع صحابها، elle va aller prendre un café avec ses potes. ايوا هادشي اللي كاين، كنقولوا بسلامه لمراكش. الصراحة ما سخيناش والله ما سخينا. ها قول. هاد les 5 jours دوزنا زوينين. صراحة دوزنا مع nos parents واعرين. C'était vraiment top. والله انا كنقولها ديما، كنقول الحلم ديالي ultime دابا vraiment le seul souhait que j'ai c'est انه mes parents يرجعوا يسكنوا في مراكش، واخا vraiment صعيب، mais au moins يوليو يجيو عندنا plus souvent بابا وماما ensemble. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا on prend la route ان شاء الله pour فاس. غدا une nouvelle aventure nous attend. Bon، في كاع nouvelle aventure، mais غدا ان شاء الله غنمشيو لإفران. انا ça va être la première fois اللي غنبات في إفران، j'espère نلقاو الثليج. ايوا صافي هادشي اللي كاين. غنشدو الطريق ندخلو للدار، نشوفو عويشه، نشوفو اوبس. غادينا bizarre ملي الدار خاوية بلا les parents. Ça va faire vraiment bizarre. Je pense بلي on va se poser devant la cheminée نديرو شي film de Noël. باش نتفرجو نقصرو، درنا عيوشه بوب كورن. غنوصلو اصلا معطلين، جو غنبغيو غير نتكاو نتفرجو ونعسو. وغدا ان شاء الله مع الصباح نمشيو افران. غايسي يا سيدي، وغايسي ويا قطيب اللوز خليوه يدوز. وين وين على الزين. يلا let's go les amis، une petite pause s'impose. وصلنا للدار البيضاء، وقفنا في la station ديال بوزنيقه. شوفوا شوفوا غايس مامي لا قولت شنو كي قالت في الطوموبيل. شوف حنا غنمشيو غير صحاب لي سامحين فيه بسلامه. اش كي كيدير، اش كيبان، اش كيبان لكم؟ مامي c'est quoi ça؟ يلا وحدينا الطوموبيل، حضرينا الطوموبيل. Les amis، جينا الماكدو، on va se faire un petit McDo. وهنايا فات le McDo كاين le McCafé. Pour les gens qui connaissent pas ولا اللي ما كانوش متبعيني ديك الساعه، انا quand j'étais en France كنت خدامه في ماكدو فاش كنت étudiante، وكنت خدامه في ال McCafé. À chaque fois نشوفو صراحة كنتشكر دوك الايامات. Tu te rappelles ملي فاش كنتي كتجي عندي كنعطيك les glaces، كنعطيك داك les كنقول لك كتبرعني. والله الا كنت كنتبرع، حنا كانوا ديما كيعطونا les trucs، les macarons. C'est McDo qui paye. والله الا كنت à chaque fois ندخل للدار كندخل ب les sacs، les sachets ديال ماكدو. قلت لكم عرفتوا فاش كنت خدامه في ال McCafé كنت انا كندير ال réassort ديال tout ce qui في la vitrine، وكتكون une chambre froide نار قاعده. كنا ديما كنكونوا deux في ال McCafé. شي واحد المرة جيتي عندي شي يدور حماق مثلا قتلوني. لا خاص كنت كنموت بالبرد، عرفتي يدي تيجمدو، خصني نبقى نجبد في داك stock، كتكون عندي une liste كنبقى نجبد في داك stock كنجبد. عرفتو فاش كتجي فيا انايا النوبة ديال ندخل ديك la chambre froide كنت كنكحل بالعما. J'aimais beaucoup le matin quand j'ouvrais، كانوا كيجيو عندي الناس، je leur donnais des cafés، je leur préparais des cafés، des chocolats chauds. عرفتي داكشي راه بحلاوتو، عرفتي vraiment تعلمت، واخا c'est juste McDo mais كنت vraiment تعلمت pas mal de choses. الخدمة في ماكدو في فرنسا صراحة كانت زوينه، c'était très enrichissant والله العظيم. زعما في ماكدو كتعلم بزاف د الحوايج. دوك les petits jobs étudiants اللي كنبداو بهم في الاول c'est كيبقاو de très très bons souvenirs والله العظيم. Bon les amigos، نساليو هاد ال vlog هذا هنايا، وكم fatigué fatigué مع الطريق. غدا غادي يكون l'anniversaire de mariage، غنمشيو لإفران، ندوزو لإفران. غنحاولو نفلوغيو، نحاولو parce que je vous dis la vérité، بغينا vraiment داك النهار ما نهزوش كاع الكاميرا. غادي نحاولو بارطاجيو داكشي اللي نقدرو نبارطاجيو. وهادشي اللي كاين. J'espère كون عجبكم هاد ال vlog هذا، j'espère تكونوا دوزتو وقيته زوينة معانا، j'espère تكونوا دوزتو شهر كله زوين معنا، parce que هادي c'est l'avant-dernière vidéo ديال 2021. Bref، ما نطولش عليكم، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. Les likes ديالكم، les commentaires كي ديما. تهلاو في راسكم، كنبغيكم بزاف. Peace. I'm gonna wake up, wake up. Don't wake up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy. I'm not gonna wake up.